ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم نستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم قبل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله كلمة الحق عليها ولها الرسول صلى الله عليه وسلم إن شاء الله تعالى الحمد برحمتك يا الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى رحبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين ثم إلى رحبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ثم إلى رحجاب المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات khususan ila ruhi Indra Suryanto bin Aswadi bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين